كلنا كنعرفوا نضربوا، ولكن ماشي كلنا كنعرفوا ندافعوا على ريوسنا. لهذا خاصك تتبع القواعد الاساسية اللي غادي تساعدك كيفاش تريني وتاخذ les techniques وتميتريزيهم بشكل صحيح. اول قاعدة خاصك ديرها هي la condition physique. تخدم على ال physique ديالك، تخدم عليه مزيان وديفلوبيه مزيان وتخدم على la souplesse، لان ما يمكنش تتعلم la technique بشكل اللي هو ساهل ولا بسيط، حيت le corps ديالك ما معاونكش انك تتعلمها. ما يمكنش تضرب ال high kick وانت ما مسوبليش رجليك، مستحيل انك تضربها. اما غادي يلاه تحاول تهز الرجل الفوق غادي تزلق، غادي تطيح حيت انت ما مسوبليش. ما يمكنش نخدم gauche droite crochet و le corps ديالك ما مسوبليش، راه مستحيل. داكشي علاش خصك تخدم على le corps ديالك. la condition physique راه مهمة جدا، وتخدم على la souplesse وتاكل الماكلة صحية ونقيه اللي غادي تعاون ال corps ديالك يحافظ على القوة ديالو.